السورية بكل هدوء روية، وصولا إلى بلورة وتلبية كل التطلعات الديمقراطية للشعب السوري. ضمن هذه مسألة أولى. والمسألة الأخرى بلا شك أن توقيع البروتوكول وفق الصيغة النهائية كذلك عززت من أو قطعت الطريق على المحاولات التي كانت تستهدف السيادة الوطنية السورية، وبالتالي كانت تسعى لتوفير فرص حتى التدخل بأشكال مختلفة في الشأن السوري. أنا بتصوري أن هذا اليوم سيشعر جميع القوى الحريصة على سوريا، الحريصة على سوريا الدولة وسوريا الشعب وسوريا النظام، سيشعرها بالارتياح، لأننا كما قلت في بداية نحن نشعر أن هذا اليوم سيوفر المناخ الإيجابي والطبيعي لكل القوى المخلصة لسوريا من أن تتحاور بعقلانية بهدوء من أجل أن نبني سوريا التي ننشدها، سوريا الديمقراطية، سوريا الموحدة، سوريا التي تقطع الطريق على كل محاولات التدخل الخارجي، سوريا المنيعة، سوريا القوية التي تتصدى كذلك للمشروع الأمريكي الصهيوني. ضمن هذا الفهم ننظر إلى هذا اليوم والتوقيع اليوم لهذه المبادرة. دكتور سعيد، البعض أشار إلى ما تفضل به السيد وليد المعلم من تذكير بإصدار غورو بأنها سوريا رفضت إصدار غورو، تأكيد على الشخصية السورية والمقاومة والرافضة للإملاءات والإذعان. هل نفتح صفحة جديدة كما ذكر وتفضل بالسيد وليد المعلم، أم أن لغة التهديد والوعيد ستبقى مستمرة من بعض الإخوة والأشقاء العرب؟ أنا اعتقادي أولا مسألتين. أنا سوريا لا أعتقد أن سوريا في يوم من الأيام يمكن أن ترضخ للتهديد والوعيد، وتاريخها يشهد على ذلك ماضيا وحاضرا، وأنا قانع بأنها كمان مستقبلا لن ترضخ للتهديد مهما كان مصدره. هذه مسألة. المسألة الثانية أن التهديدات لسوريا من القوى الأجنبية بتصوري لن تتوقف بهذا القدر أو ذاك، قد تخف حدتها هنا أو تتصاعد حدتها هنالك، ولكن استهداف سوريا وتوجيه التهديدات نحوها ستبقى قائمة، لأن مضمون هذه التهديدات والمصدر الذي تأتي منه سواء كان على المستوى الإقليمي أو على المستوى الدولي هو يريد الحقيقة أن يدفع سوريا للقبول بالمخططات والرؤى الأجنبية، وهذا ما لا يرضاه لا السوري ولا العربي الحريص على أمته والحريص على سوريا. دكتور سعيد دياب، التهديد لن ينتهي بالكامل، ولكننا الصمود الشعبي والدولي هو الذي سيمكن سوريا من مواجهة المخططات الدولية. شكرا دكتور سعيد دياب، رئيس حزب الوحدة الشعبية، كنت معنا عبر الهاتف من عمان. نتحول